السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة كاراس ياسين. في هذا الفيديو غادي نتعرفوا على أصناف الرافعة الشوكية كاسيس R 489. خليكم معايا. Catégorie 1A، transpalette à conducteur porté. هاد transpalette كنشتغلوا بها داخل المكازا وفي l'entrepose، وكتساعد على stockage sur le sol و les préparations ديال les commandes. فيها مترو 20 سنتيم في الطول. Catégorie 1B، gerbeur à conducteur porté، قل من مترو 20. هاد ال gerbeur كيخدم ال gerbage و désherbage و les préparations de commandes. Catégorie 2B، chariot tracteur industriel. هو خاص بسحب القاطرات، ما كيفوتش 25 طن واقل. Catégorie 3، chariot élévateur frontal en porte-à-faux، ما كيفوتش 6 طن. كنسميوه الكلارك او الرافعة الشوكية الامامية. كتخدم في ال charge وال stockage، وكتخدم داخل المكازا وخارج المكازا. Catégorie 4، chariot élévateur frontal en porte-à-faux، بحال catégorie 3. الفرق بيناتهم في la capacité في ال poids de charge. الاولى اصغر من 6 طن واقل، وهذا اكثر من 6 طن. الاولى كنخدمو بها داخل المكازا وخارج المكازا، وهذه كنخدمو بها غالبا في الميناء في الصناعات الثقيله، وكنهزو بها les conteneurs اللي تقال بزاف. Catégorie 6، chariot élévateur à poste de conduite élevable. العلو ديالها هو صغر من مترو 20، فهو كنخدمو به داخل المكازا، كنستوكيو به السلعه. Catégorie 7، conduite hors production des chariots toutes les catégories. هو خاص préparation ديال les chariots élévateurs اللي خاصها تصايب، او شي آلة نحولوها من مكازا لمكازا ولا من مدينة لمدينة. وفي هاد les catégories كاملين كاينين ثلاثة اللي كيشتغلوا بهم واساسيين بزاف، وهي catégorie 1 A، transpalette portée، و catégorie 3، chariot élévateur frontal en porte-à-faux، و les catégorie 5، chariot élévateur à mât rétractable، الرافعة الشوكية الجانبية. هادو كانوا انواع الرافعات الشوكية كاسيس R 489. كنتمنى تكونوا استفدتوا، ونتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله.